هاي اكيد النمر جاي يخمط الدجاجة من البيت، ما يدري بيه لابد لا هنا جوا ايش راح يسوي بيكم، اطيح حظه عشيرته هسه. هذا شو تسوي؟ شو تدور دجاج؟ تدور شو صدق كذب سوينا؟ امي جوعان، اريد اكل، جوعان ميت من الجوع، اكو دجاجه ضالة منا منا. جات تجي تخابرني تقول لي تسال رسالة، تقول لي تاخذ لك دجاجه، ثاني شيء تعال من الباب. تعال هذا الباب من طب الدجاج، جات تطب من على الفتحة الصغيرة وين؟ كنت باصلك بشارع ابد، هذا الباب تعال طب. شو تعال طب؟ طب يلا يلا وياك. جوج انا لقيت بشرني. اقعد ايش فيك دخل، شو القصة؟ شو دارك هسه؟ الدجاج هذا موجود كله يمك، شوف اصحى اصحى ايش فيك سكران كبسيت سالف شيء؟ قل لي على السريع يلا. اي والله يا خوش دجاجه. تعال تعال شنو تعال الوادميه تاكل دجاجه؟ اسمعوا لك، ايش رايك انت دجاجه؟ عندنا دجاج متوفر الاخبار عندنا. اي والله. اقف، ايش رايك نلعب لعبه الغميضه؟ غمض وانا اخذ دجاج ابوك، شو تقول بهاي السالفة التعبانة؟ اي جوعانة كلش خوش يلا. اقول لك انت سامع دنك دنك جوا؟ وين الدجاجة؟ باقت دجاجه، باقت ديك خلاص الحرامي. روح ورا هذا بك هذا خذ دجاجه بعده تعال، انا حاطط الدجاج كله. زوج هذا النمر هذا ما شاف نمر خنيث. شنو هاي؟ اوقف لعبة درت لعبة جيت حصلت على الدجاجة كضيتها، قل لي بشرني. انت كذاب ما قدرت من ابو جيل بسرعة. ادري بك انت مسكين وفقير، اصدق دجاجه معدله، شو تقول؟ لا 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 ما اريد، انت واحد قوتي. انت خوش رجال ببيتك. تعطيك 5000 2000 4000. اي والله. تعال تعال انت ما صدق شربت. تعال تعال خليني اقول لك هسه هاي السالفة التعبانة، ايش رايك تقطف الحبل من فوق ثم تحصل لك دجاجه على السريع؟ خوش السالفة، خوش داقت له حبل معدل هو لا فوق السقف. الله جاك الثور معدل هسه، جربه جر. نازل نازل بويا، انزل من الثور انزل، في امان الله، سلمنا على الحي. اي وين الدجاجة؟ ولا كان نموله تايحه على وادي ما اخذ وين هنا يم الثور احسن. شنو شو بك شو قصة؟ فيني منين طالعت؟ والله ما ادري خالو، طالع منا اتمشيت هو. والله ما ادري. زين انت شلون تحركت تصدق من جوا؟ اكو شيء؟ لا لا ماكو شيء خالو، ماكو شيء. هاي زوج هذا ما يدري باني من لابد جوا. هذا ذيل مبين؟ اي والله. وين الدجاج؟ وين؟ شو سويت؟ قضيت دجاجه، صلوات على محمد، ليش حصل دجاجه هاي؟ زيك وينه؟ صدق كذبك شو حصلته؟ اي والله قبلتها منك ما ادري وين اختفت، شبلك؟ طيب الحظ، قري تدبوك الدجاجة ليه؟ سلسلة طيب الحظ، اكلك لو ما تبر يا ام الحرامية طبوا على هذا ما حصلوا الدجاج، بس انت جيت قل لي، بس قل لي رحمة على اهلك، الدجاجة قل لي صارحني، ليش يظل فوق بعده؟ ايه اكل عشب هذا مفيد، هذا زين للبطن، يسوي السالب بطنك، تظل تلحق وما تلحق بعد. يا هاي هو السالفة تعبانة، هسه هو لو حل طلابه مال الديج. شو تسوي انت شنو هاي؟ هاي الحذاء خليك ترقص لوحدك ليل نهار، اريدك ترقص ردح شو ردح اهل العمارة، تونس خويا، انا راح هنا باشا راح اجيك، خوش، واذا ظليت راقص ثاني يوم اطق دجاج على السريع. اي والله خوش سالفة ايمن احذية، تمام.